فقرتنا اللي فاتت اتكلمنا فيها عن علاقتنا بأولادنا. الفقرة دي هنتكلم فيها عن علاقتنا بالآخر بقى أيا كان هو مين، سواء أولادنا سواء أصحابنا سواء قرايبنا سواء كمان الغرب واللي بنتعرف عليهم لأول مرة. فكرة الازدواجية اللي بتبقى موجودة عند ناس كتير قوي، ناس كتير قوي بتتكلم حلو جدا بشكل نظري، تلاقي عندها مبادئ قد ايه راقية ومحترمة وتلاقي عندها اخلاقيات عالية جدا، لكن تيجي تطبق ده في حياتها العملية وفي معاملاتها بيبقى صعب وبتلاقي عندهم ازدواجية. ازاي العلاقات الانسانية الحياتية سواء العلاقات العابرة او العلاقات اللي بتستمر معانا لفترات طويلة والاخر عمرنا احيانا دايما تكون ناجحة. دورنا ايه في العلاقة مع الآخر عشان العلاقة دي تبقى ناجحة، وإلى أي مدى المفروض نتحمل الآخر، لأن أكيد كل واحد فينا طاقة. هتكلمنا في موضوعنا ده وهنسأل وهنطرح أسئلة كتير جدا مع ضيفتنا اللي منورانا إيمان مطر، خبيرة تنمية بشرية. صباح الفل عليكي، منورانا. بنتكلم في فقرتنا دي عن العلاقات الإنسانية الحياتية ازاي تكون ناجحة، واعتقد ان هي مسؤولية بتقع على الطرفين، لان اي علاقة في الدنيا هي بين طرفين. الواحد لما يبدأ بنفسه كده ويفكر في نفسه الاول، ايه دوري انا علشان علاقتي تبقى ناجحة مع اي حد انا بتعامل معاه؟ اول حاجه لازم اكون مكتشف الشخص التاني، وقبله لازم اكون مكتشف نفسي، يعني اكون عارف انا عايز ايه او ايه اللي يهمني في العلاقه اللي انا بقيمها مع الشخص ده. تمام. وكمان هو كمان بيكون ايه العلاقه اللي هو يعني هو عايز ايه من العلاقه معايا. عايز مني اهتمام، عايز مني احترام. لازم يكون في عمليه تبادليه ما بين الاثنين. العلاقه دايما احنا بنقول علاقه تكامليه، احنا الاثنين بنكمل بعض. بلس ده كمان لازم يكون في بيننا تبادليه، يعني ان انا هديك لازم هاخد. بمعنى افضل ادي على طول من غير ما هاخد. انا اديتك اهتمام يبقى اكيد انا كمان عايز اهتمام، انا اديتك احترام يبقى انا كمان عايز احترام، اديتك تقدير كمان نفس الموضوع، عايز اولويه لازم تديني اولويه، هكذا. لازم يكون في عمليه تبادليه ما بين الاثنين عشان تكون العلاقه ناجحه. وعشان تكون ناجحه لازم اكون فاهمه ايه اهم شيء عنده. يعني هو بيحب دايما ان انا اسال عليه، يبقى اوريدي لازم اسال عليه. ما بيحبش الزن كتير، يبقى انا ما اكونش زنان، مفروض ما ينفعش ازن. يحب دايما ان يتعمل له مفاجآت، يبقى هو لازم يكون بيحب يتعمل له مفاجآت، يبقى انا لازم كمان ادي له المفاجآت دي، او احسسه ان انا فاكر كل الحاجات اللي هو بيحبها، فانا بفاجئه بيها. مش شرط تكون الحاجات دي ماديه، ممكن تكون حاجات معنويه، يعني مثلا زي كلمه كويسه مثلا انا قلتها له النهارده كان متوقعها. احسن حاجه ان انا اكون متوقع حاجه من الشخص ده والشخص ده يديها لي باستفاضه. تمام. على عكس ما اكون متوقعها من الشخص وفي الاخر ما يديهاش ليا، هحس بفشل فيها. تمام. طيب كمان نقطه، العلاقه زي ما انت حضرتك قلتي ان العلاقه بتنشا ما بين اتنين. العلاقه اطار حيوي دايما يكون متطور، ولازم تكون مزدهره. ومعنى كلمه مزدهره ان هي مش سعيده طول الوقت لكن فيها مرونه، يعني ممكن نزعل من بعض بس ممكن نسمع بعض، ممكن نلوم بعض، ممكن نعاتب، ممكن نسامح، ممكن نصفح، ممكن نصارح. يكون في صدق في العلاقه عشان تكون العلاقه ناجحه. لكن مش طول الوقت احنا مبسوطين وسعداء وبنخرج وبنيجي مفيش علاقة كده بتهيألي، مفيش علاقة طول الوقت احنا مبسوطين ومستقرين فيها لا، وراضيين فيها طول الوقت. انا قلت العلاقه المزدهره هي العلاقه اللي فيها مرونه. تمام. يعني مثلا انا بتعامل مع شخص عصبي، لو انا شخصيا مش هقدر احتوي الشخص ده يبقى الافضل ان انا ما ارتبطش بيه، او الافضل ان انا ما اكونش بينه وبينه علاقه. ليه؟ لان الشخص العصبي يحتاج معامله يعني اصعب من الشخص العادي، يعني يحتويه شخص يكون مثلا اقدر عصبيته وبعد ما بيهدى ابدا اتناقش معاه. أيوة. على عكس ما يكون عصبي بيزعق وانا كمان بزعق ونطلع على الريتم فوق بعض، وبعدين فجاه تلاقي خناقه وحاجات بتترمى من البلكونات وحاجات زي كده. تمام. انما بقى لو شخص حساس، شخصيه حساسه، الشخصيه الحساسه دي برضو عايزه معامله مختلفه. لازم اكون دقيق في الكلام اللي انا بقوله، الكلام اللي انا بقوله بختاره بعنايه علشان خاطر ما يكون عنده عمليه احتراق نفسي او دايما بيأذي نفسه. يعني ممكن انا مثلا مرتبطه بحد وشايفه انه دايما زعلان مني، فانا مش بلومه هو، انا بلوم نفسي طول الوقت، بلوم نفسي. فده يخليني حاسه ان انا مقهوره في العلاقه دي، فتخليني بعدين اخد قرار ان انا انفصل او ان انا اسيبه او ان انا ما اتعاملش معاه، لان حاسه ان شخصيتي مهزومه معاه. تمام. في نوعيه تانية، النوعيه كثيره اللوم، يعني يفضل يلومني كتير. انا بكلمك وانت ما بتكلمنيش، انا بسال عنك وانت ما بتسالش عني، انا باجي لك وانت ما فكرتش تجي لي، بس بكشف اي مناسبه لكن انت ما بتجيليش ولا ما بتسالش عني. دي نوعيه منتشره جدا ما بيننا خاصه مع الصحاب، لكن هي بيجي فيها نقطه ان احنا ما نعرفش ظروف بعض.
في بقى مرونه زي ما انا قلت في الاول، لو في مرونه وفي توضيح مثلا انا عندي ظرف وحصل فيه مشاكل كذا كذا وما كنتش ينفع اكون موجوده، لو انا الشخص ده باقي عليه مش هزعل منه، الموضوع بينتهي. سوء الظن. لا، وفكرة انه حسن الظن ده اكيد شيء مهم جدا، مم. وفكرة ان في ناس كده في الحياة انت بتبقي متأكدة ان هم بعدهم مم. عنك او عدم التواصل معاهم اكيد في سبب. اه. بتبقي واثقة قوي في نيته، مم. بتبقي واثقة جدا في حبه ليكي، مم. فعشان كده لازم طول الوقت بتديله مبررات او مم. بتلتمسيله الاعذار. الاعذار تمام. في البعد وعدم التواصل. اه برافو، هو كده بالظبط، ان انا المفروض الشخصيه دي طالما انا عارفها كويس وعارف ان هم ما يبعدوش عني حاجات غير الحاجات الصعبه، يبقى انا بسهل عليه عمليه الحوار. لو انا اديته لوم زياده عن اللازم، هو نفسه لما اجي اتصل عليه هيكون متخيل انا بتصل عليه عشان الومه ان انت ما كلمتنيش الاسبوع اللي فات مثلا، ايوه. انت ما قلتليش كل سنه وانت طيب مثلا في بدايه السنه او في عيد ميلادي. مم. فهو يقتصر وما يرضاش يرد عليا ويريح دماغه. مم. تمام. فاحنا اللي بنعمل الفجوه ما بين الاشخاص، احنا تصرفاتنا هي اللي بتعمل كده. برضو زي ما انا قلت، سوء الظن اساس بناء اي علاقه هو حسن الظن الى ان تثبت العكس، يعني لحد ما ترجع يحصل سوء ظن او يحصل مشكله، يبقى ساعتها ممكن اخد بالي ان الشخصيه دي بتكذب عليا، الشخصيه دي مثلا خاينه، الشخصيه دي ما ينفعش اثق فيها بناء على مواقف، لكن ما ينفعش ابني سوء الظن بناء على خبرات سابقه. مم. يعني انا مريت بتجربه سابقه حصل لي فيها مشكله والشخص ده كان شخص خاين، فانا عممت الفكره على كل الناس اللي هتعامل معاهم. ولكن مع حسن الظن لازم يكون موازي ليه نوع من انواع الحرص كمان في اكيد العلاقات. طبعا. واهم حاجه كمان في العلاقه ان العلاقه بتبدا مراحل. المشكله ان احنا بنيجي في المراحل بنعديها بسرعه، زي مرحله مثلا ان انا قعدت مع حد فحصل عمليه قبول، خدت عنه انطباع اول او حكم اول، دي نقطه اساسيه في بناء العلاقه. بعديها على طول مرحله التعارف. احيانا بيبقى مرحله التعارف دي بتبقى فيها مشاعر ساحقه، يعني كلنا مم. مميزات وانا كل حاجه حلوه فيا وانت فيكي كل حاجه حلوه، وكلنا يعني ما فيش حد احسن من، يعني الشخص اللي قاعد معايا ده مفيش احسن منه. مم. ممكن يحصل دروب بقى ان انا ما اعرفوش هو، ما اعرفش هو بيحب ايه وبيكره ايه، شخصيته ازاي، بيفكر ازاي، طموحاته ايه، هل طموحاته في الحياه متناسبه مع طموحاتي؟ طيب فكره مناسب يمكن لافكاري؟ مش باين اصلا، مش ده موضح لي بيظهر، حقيقته كمان. ده بيظهر من ايه؟ من مم. وسع مدى العلاقه. يعني مثلا لو احنا بنتكلم كتير، تمام، وان كمان الشخصيه دي يكون عندها سرعه بديهه واكتشاف للشخص اللي بيتعامل معاها، يعني الشخص ده المفروض ان انا مش هكون مغيبه علشان خاطر قررت ان انا طب ارتبط. عشان افهم حد واستوعب شخصية حد وابقى ملمة بالشخصية وسمات الشخصية كلها، ده ممكن يتطلب وقت قد ايه او ياخد وقت قد ايه؟ بصي هو مش مرتبط بوقت، يعني بوقت معين نقدر نحسبه، لكن هو بيرتبط بسرعه البديهه للطرف الثاني مم. وسرعه تحليله. يعني في شخص محلل ممكن يربط الاحداث، مثلا انا قعدت النهارده اتكلمت معاه في حاجه وعدينا منها خلاص وقعدنا تاني واتكلمنا في حاجه، انا ممكن اكتشف الشخص ده بيكذب ان هو حكى لي الحاجه دي من حوالي شهرين بطريقه تانية وحاجه مختلفه. والشخص الكذاب مش طول الوقت بيفضل مستمر على نفس النمطيه بتاعته، بيجي دي يحصل حقيقة. غلطات مم. بيحصل في النص فتلاقي نفسك ايه ده، هو ده اللي كان بيحكيه ولا دي حاجه عكس ولا ايه، فتبدا تشكك في نفسك لحد ما انت تثبت لنفسك اذا كنت انت صح او هو اللي صح. طب خليني اقول ازاي اسحب نفسي من العلاقة. وفي علاقات في حياتنا بتبقى مفروضة علينا مم. وبيبقى صعب انك تقطعيها. مم. ازاي احط حدود بشكل لطيف مم. ومحترم ويحافظ على نوع برضو من انواع التواصل؟ تمام. بصي من العلاقات اللي ما ينفعش اقطعها هي العلاقات الدايمه. العلاقات الدايمه دي اللي هي عيلتنا، مم. تمام، ممكن عمي خالي عمتي، صلة الرحم صله يعني. الرحم، مم. تمام. ممكن يكون عندي عم انا ما بتفقش معاه، ايوه. ما بيريحنيش في الكلام، اعمل ايه؟ بس ما ينفعش ان انا اقطع علاقتي بيه، هو عمي ويظل وهيفضل عمي، ده مم. شيء لا ماليش علاقه بيه. ليه عندي ايه بقى؟ هو المفروض اصل في التعامل في علاقه دايما هو الاحترام والاهتمام، تمام. هو زعلان انا هزعل لزعله، هو عايز مني حاجه انا هخدمه، تمام، لانه هو طبيعه العلاقه بتفرض عليا ده. احنا بنقول في الاول دي علاقات انسانيه، ما ينفعش اقطع بيه علاقه خالص واقول له انت في حالك وانا في حالي، وخصوصا ان دي صله ارحام ما ينفعش اقطعها خالص مهما كان، لان احنا طبيعي مش كل الناس اللي حوالينا هي كويسه 100% ومثاليه 100%، حتى انا نفسي مش مثالي اكيد 100%، طبعا. عندي غلطات برضو، مم. عندي اخفاقات. في علاقات تانية ممكن تاخد عندنا حيز كبير وهي اصلا المفروض ما لهاش حيز، زي العلاقات المؤقته، ان انا زي ايه؟ اتعرفت مثلا على شخصيه مثلا في العربيه، اه. عجبني فكره وهو قاعد بيتكلم، مم. حبينا نتواصل، ضفنا بعض على الفيس على الواتس، اتكلمنا على التليفون، هي علاقه بالنسبه لي علاقه مؤقته،
تمام، مش علاقه دايمه وكبيره، هي ممكن تبقى دايمه وكبيره على حسب حجم التواصل اللي حصل فيها طيب بصي، واكتشافنا انت ليها. لفتي نظري لنقطة مهمة جدا، وهي انه احنا لازم نرتب مم. اولويات علاقاتنا، ونشوف ايه الاهم مم. فالاهم، مم. وندي لكل علاقة حقها. صح؟ تمام. احنا لان قلنا. احنا بنهدر احيانا طاقتنا ووقتنا وفكرنا مم. فعلا في علاقات هي مش مهمة في حياتنا مم. ومش مجدية في حياتنا، بل بالعكس ممكن تاخد مننا ومن طاقتنا ومن مم. اعصابنا ومن مجهودنا، وهي ملهاش اي اهمية في الحقيقة. برافو. تمام. هو في نقطة في مراحل بناء العلاقة اللي هي اسمها نزع الأقنعة. دي بتيجي بعد ما بيحصل مواقف حياتية بيني وبين الشخص ده كتير جدا. زي مثلا حصل لي دروب في الشغل وسبت الشغل، حصل لي أزمة مالية، حصل عندي حالة وفاة، جالي مرض أو دخلت مستشفى أو أي ظروف الحياتية عموما. ببدأ أحكم على الشخص ده مدى اهتمامه، هو اهتم بيا في الوقت ده أو لا، خصوصا لو كانت العلاقة بتاعتي لسه في أولها. تمام. طيب، امتى الاقناع بتاع الشخص ده؟ اي شخص في الدنيا، حتى انا عندنا اقنعه كلنا. حتى انا دلوقتي قاعده بتكلم مم. بقناع الملقي، انا بكلمكم لكن دي مش طبيعتي اكيد في البيت، مم. مش طبيعتي مع اصحابي. تمام، هي بتختلف، يبقى الموقف بيفرض عليا قناع او الاسلوب اللي انا بتعرض له. مم. طيب، عشان اكون مع شخص ارتبط بيه او شخص انا اقائم معاه صداقه حتى، لازم يكون في انتزاع للعلاقه، مفيش قناع اصلا، اختفى. تمام. ايه اللي بيكشف بقى الاقنعه دي؟ التعاملات الماليه. بس تصدقي الاقنعة دي متعبة قوي فعلا. ها. وتعالي نفكر فيها كده، وانا مم. لازم يستوقفني حاجات كده معينه. صعب قوي ان انا طول الوقت حاطه قناع علشان انا في الشارع، حاطه قناع علشان انا بتعامل مع حد جديد لاول مره، مم. حتى لو احنا قدام الكاميرا دلوقتي مم. احنا ممكن بنلتزم بشكل معين في مم. الحوار، لكن قد ايه الطبيعيه مم. مريحه. اكيد طبعا، صح. اكيد. مم. اكيد، هي الفكره كلها ان الموقف نفسه بيفرض نفسه عليا. ايوه. تمام، يعني انا ماشيه في الشارع اكيد مش هكون زي ما انا في البيت بجري وبصرخ وبنكش وبعمل. مم. دي مثلا موقفي مع صاحبتي اكيد مش هيكون رد فعله زي مثلا موقفي مع اختي. ايوه. الرد الفعل بيختلف، فبيديني الشكل ده. امتى بقى بحس ان الشخص ده بالنسبه لي شفاف؟ لما يكون هو بيتعامل معايا زي درجه القرابه الاولى بالنسبه له، اللي هم اخواته وباباه ومامته، هم عارفينه على حقيقته، الناس اللي انا ما بتجملش قدامهم، اللي مم. عارفيني من وانا لسه في اللفه لحد دلوقتي. مم. تمام، هم دول اللي يقدروا يحكموا عليا. فبالتالي العلاقه بتكون اوسع واشمل لو وصلنا مع الشخص للمرحله دي، مم. ان انا بالنسبه له شخصيه مكشوفه، هو عارف حقيقتي على ايه، وكمان راضي بحقيقتي، معجب بيها، في حد حبيبها. ممكن يغير حد؟ اكيد. اكيد. اه طبعا، وفي حد ممكن يقبل تغيير حد لو كان هو محتاج ان هو يتغير. يعني انا ممكن اتغير لو انا داخليا عايزه اتغير، آه. لكن لو انا مش عايزه اتغير وحد انا بحبه وهو بيحاول ان هو يغيرني، مش هتغير. مم. التغيير لازم يكون جاي من جوه، من مم. داخلي، مم. عشان يطلع لبره. لازم يبقى عندي قناعة شخصية بيه. مم. تمام. زي بالظبط احنا ما بنيجي نقول مثال بيقول لك حتى تنير نور من داخلا ثم نير العالم كله. يعني ايه؟ نور داخلك الاول بعدين ثم نور العالم كله. مم. غير من نفسك الاول وبعدين العالم كله هيحس بتغييرك. هو ده اللي المفروض. طيب انا عايزه اغير في ده، ما ينفعش اغير من ده غير لما يكون هو عايز يتغير. مم. يعني شخصيه عصبيه وانت مش شايف نفسك تقدر تتاقلم معاه، هو مش هيخف عن العصبيه دي غير لو هو رفضها. زي بالظبط لما بيجي لنا حد يعمل استشارات او كده، ما بيجيش يعمل انت مش بتروح تجيبه، هو اللي بيجي لوحده عشان يعمل استشاره. مم. لو هو جه لوحده هيتغير، اه. لكن لو حد جابه. هو اجتهد في ده، هو اه، عنده قناعة بان هو عايز لكن لو يتغير حد وخد جابه خطوة. مش هيتغير. اه. مم. تمام. بس. بس ايه ده، انا دماغي راحت في 500 الف سؤال. طيب مم. خلينا نقول ان كل واحد فينا طاقة، تمام. وكنا بنتكلم عن صلة الرحم وقد ايه دي صعب ان احنا نقطعها، وقد ايه انه مهما كانت الضغوط مم. من اللي قدامنا احنا صعب نقطعها. مم. بس خلينا نتكلم عن علاقات الإنسانية التانية، وأحيانا الواحد بيوصل لأنه مش قادر يتكلم، مم. مش قادر يتواصل، مم. مش قادر يرفع سماعة التليفون ويسمع اللي قدامه أو يتكلم مع اللي قدامه. مم. ده بيبقى سببه إيه؟ مم. وده نحله إزاي لو برضو علاقة إحنا عايزين نحافظ عليها؟ اساسي في اي علاقه انا عايزه احافظ عليها هي الصراحه. زي ما انا قلت، عشان العلاقه دي تكون ناجحه لازم يكون فيها صراحه ووضوح. بمعنى ان العلاقه ديت انا شايف ان الشخص ده بيعمل حاجه غلط انا مش راضي عنها، او الشخص ده بيدفعني لعدم الرضا عن نفسي مثلا، فانا حاسس ان انا اللي انا بعمله ده انا مش راضي عنه، فبالتالي ببدا ابعد او بقلل عمليه اتصال معاه، او بيحصل لي عمليه ملل وزهق.
حاسس ان انا مضغوط، الشخص ده ضاغطني. تمام. الوضوح فيها افضل. زي بالظبط كده حصل بيني وبين صاحبتي موقف، الموقف ده زعلني، يا ريت ما تعملهوش تاني، لو سمحتي ما تزعقيش قدام حد. احنا ليه هكذا. ردود افعالنا بتتغير؟ يعني اوقات الصراحه والفضفضه قد ايه بتريح جدا، واوقات الواحد ما بيبقاش قادر يتكلم اصلا والصمت بيبقى اريح ليه. ده بيبقى راجع ده لايه؟ تكتل بقى، عندي ضغوط كتير جوه مم. اتحطت فوق بعضها، بقى عندي هرم ضغوط، فانا مم. مش قادر اتنفس. مش هينتهي غير بانتهاء العلاقه دي. ومش عارف تقول ايه ولا ايه. لا صح. هو مش هينتهي غير بانتهاء العلاقه، يعني ان انت تاخدي موقف وخلاص، تاخدي عليه قرار وخلاص الموضوع انتهى، علاقتنا ببعض انتهت. هتحسي اي نعم، يومين ثلاثه اربعه تحسي ان انت خدتي قرار غلط، حسيت مثلا ان انا لا استعجلت فيه، بس بعد كده تحسي براحه نفسيه غريبه لانك مم. انت استرجعتي نفسك. مم. انا بذلت مجهود كبير عشان اقدر احافظ عليك. تمام. ولازم لما ابذل مجهود عشان احافظ عليك، انت كمان تبذل مجهود عشان تحافظ احس عليا. ان في مقابل. انما انا احافظ عليك وانت ضاغط على ده يعني ويحط في خياله ان انا خلاص الشخصيه دي مش هتبقى عني، اه، فمهما اعمل فيها تملك اللي خلاص. قدامه. مهما اعمل فيها تتخيل ان هي هي تملكت اللي قدامها. ده بقى مشكله يعني خلاص انا اديته ايحاء ان انا مهما انت عملت انا معاك، فخلاص يعني آه هقتلها بقى، هي معايا مش هتسيبني. الصادم بس ده بالنسبه لي. بيبقى وهم والصادم اللي انت اه هتقوليه اللي انا هقوله دلوقتي، مم. اعتقد مم. انه الشخص الحمول قوي ده مم. والصبور قوي ده واللي بيجي على نفسه كتير والمعطاء قوي، بيجي وقت عليه وبيحصل له نوع من انواع الانفجار انفجار. والتحول، ايوه. التحول الغير متوقع بالمره. برافو. صح. هو كده تمام. بيحصل عملية انفجار وإنهاء للعلاقة بدون رجعة. يعني احنا في آخر مرحلة بنقول فيها إن احنا ممكن يحصل عملية ندم ولوم، وبعدين نرجع نتصالح ونرجع تاني حياتنا العادية وعلاقتنا كويسة. لا، مرحلة الإنهاء هي المرحلة النهائية، خلاص اللي ما فيهاش رجوع. أنا وأنت مش ينفع نكمل، أنا وأنت ما ينفعش نتعامل. تمام. فبياخد الموقف خلاص، بيبقى واقف نقطة، مفيش بقى ندم، مفيش رجوع. حتى لو في من الطرف التاني محايله مثلا ان هو يقول لك سامحيني او خلاص ما بقاش في قبول، لان خلاص الموضوع انتهى. مين الاشخاص اللي لازم نتعامل معاهم بالعقل وبالعاطفه، مم. ومين الاشخاص اللي نتعامل معاهم بعقل بحت، مم. ومين الاشخاص اللي نتعامل معاهم بقلبنا وبعاطفتنا بس في حياتنا؟ توتال الاشخاص كلهم احنا بنتعامل معاهم بعقلنا وبعاطفتنا. امتى اتعامل مع الشخص ده بعقل؟ من كتر الغلطات بتاعته، من كتر المواقف اللي بتحصل بيني وبينه. تمام. ببدا احسبها بقى واعمل عمليه تحليل لكل اللي بيحصل، فابدا اخد قرار. مم. تمام. انما لو انا اتعاملت بعاطفه، هفضل طول الوقت مهما يحصل انا معاك، مهما يحصل. عاطفتي، هو ربنا خلق لنا اتنين مستشارين، عقلنا مم. وقلبنا. مم. الاتنين مرتبطين ببعض على فكرة، وما ينفعش واحد ياخد قرار والتاني يرفضه. الاتنين مرتبطين ببعض، والاتنين ما بينفعوش يمشوا من غير بعض. تمام. فعشان علاقتي تكون ناجحة معايا حد لازم اكون مستخدم الاتنين، عقلي اه. وعاطفتي. اه. انما لو الشخص ده انا شايفة ان هو خاين، صعب، الناس كلها حذرتني منه، خدت عنه انطباع غلط من الاول، خدت منه موقف حصل بيني وبينه اكتر من موقف، فانا هستعمل عقلي اكتر في تحليل كل المواقف وجنب عشان العاطفه. عشان اخد مم. حرصي منه، يعني مم. عشان انت ما تغلطش، فانا اخد حرصي فما اقعش في اي دروب. مم. على عكس الشخص اللي انا اكون بحبه حب بقى، يعني هيمان افلاطوني انتهائي مم. خالص، فانا اخلي قلبي بس هو المتحكم في العلاقه والغي عقلي، فانا ماشي وراه طول الوقت. وبعد كده هتحس ان شخصي احساسك ان انت استنزف، مشاعرك استنزفت، صحتك استنزفت، طاقتك استنزفت، فتلاقي نفسك خلاص بدات ترجعي لعقلك عشان تاخدي قرار في علاقه استنزفت كل حاجه فيكي، فترجعي تاني لعقلك عشان ياخد القرار. تعملي مجهود بقى اه من البدايه من من اول البدايه. وجديد. وبعدين بتكون المشكله ان الاكتشاف ده بيكون متاخر، يعني لو اتنين متجوزين مثلا بيكون الاكتشاف بقى جه اولاد وكبروا وابتدي وحياه بقى كامله. يعني افتكر كان اريد حلا او اريد حلا تقريبا، انا مم. مش فاكره في اسم الفيلم. هي خدت القرار في الاخر بعد ما خلاص كانت فاتن حمامه تقريبا. اه، بعد اه ما العمر ضاع بعد خلاص. العمر ما ضاع، يعني خلاص الموضوع خلص. مم. ده غلط. انا المفروض ان انا اخد قرار من اول مواقف بتحصل، انا المفروض ما يعديش عليا مواقف غير ما ابدا احللها عشان اضمن استمراريه علاقتي بيه. وتحليلها مش ان انا الجا لتكسير علاقتي بيه، لا، تحليلها ان انا الجا لتصحيح العلاقه معاه. يعني ممكن يكون اللي انا بعمله مضايقه، مش شرط يكون هو اللي دايما غلطان، ممكن يكون اللي انا بعمله مضايقه، فانا ابدا الاقي حلول علشان احلها. دايما بقول في العلاقات الإنسانية
المبدأ السهل البسيط اللي احنا لو مشينا عليه هيسهل الامور كلها والعلاقات كلها، ان احنا دايما نحط نفسنا مكان الاخر ونعتبر نفسنا الاخر، اللي نرضاه لنفسنا نرضاه للاخر، هتبقى اسهل الحياة بكتير. اكيد اكيد. ايمان نورتينا وشرفتينا، ربنا بشكرك، يخليك. بشكر ايمان مطر خبير التنمية البشرية. مم. يا رب تكونوا استفدتم من خلال فقرتنا، كنا معاكم على مدار 60 دقيقة على وعد بلقاء جديد وحلقة جديدة من حديث العيلة، اشوفكم على خير.